ساتالانا ساتالانا أوه ساتالانا أوه ساتالانا. ده برنس، ده في كوكب تاني بصراحة. أغنية أخذت شهرة كبيرة جدا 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 في الشارع المصري، وهي أغنية سطلانة بعد احتفال طاهر محمد طاهر ولاعبي النادي الأهلي في المغرب، لدرجة إن لاعبي الرجاء احتفلوا بالأغنية في المدرجات، وعشان خسارة الوداد من فريق مغربي. كمان في الشارع المصري الناس كلها عارفة الأغنية، والناس كلها هنشوف ردود أفعالها النهاردة، وهنشوف هيغنوا ويقولوا إيه وهيرقصوا رقصة سطلانة إزاي. خليكم معانا وتابعوا معانا الحلقة لغاية آخرها، وما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس وترزعوا اللايك. ساتالانا أوه ساتالانا. إيه رأيك في احتفال لعيبة النادي الأهلي بالأغنية دي؟ حلو. اوه ساكالانا ساكالانا لنا. ايه رايك في احتفال لعيبه النادي الاهلي بفضلات؟ طبعا ده هي وسبحان الله جايه يعني على المقاس. كان بيعمل ازاي بقى؟ اوه ساتالانا ساتالانا لنا. كان احتفال جميل جدا. كان بيقولوا ايه بقى؟ اوه ساتالانا ساتالانا لنا. اوه ساتالانا. بتاعت النادي الاهلي. هي بتاعت النادي الاهلي ولا بتاعت خلاص ربيع؟ لا بتاعت النادي الاهلي. علي ربيع دي فتره وعدت خلاص. طب ايه رايك في احتفال طاهر محمد طاهر والرقص؟ لا ده برنس، ده في كوكب تاني بصراحه. الاحتفال دوت بصراحه حلو على قلوبنا، بس الافضل بتاع القاضيه ممكن بصراحه. يعني عجبك؟ دي اللي بوم بصراحه. سيبك من اي بطوله تاني، البطوله ديت العزيزه على جمهور النادي الاهلي بالكامل، او الجمهور المصري بالاخص. القاضيه ممكن. القاضيه ممكن. أوه ساتالانا أوه ساتالانا ساتالانا. ايوه يلا. أوه ساتالانا. لا انا شايفه جميل يعني. ده طبيعه ده طبيعه اي فرقه بتشجع، لازم تحافل على الفرقه المنافسه، ده طبيعي يعني. هي عجباني الفكره نفسها، مش عمليه الرقص، لا عجباني الفكره نفسها يعني. طبعا ايوه في الحاله نفسها طبعا كلنا كنا بنرقص ونهيص كده يعني. اهلاويه وزملكاويه عارفين الاغنيه، ولكن عايزين نعرف رد فعل كمان الزملكاويه على الاغنيه، ولو فازوا باي بطوله هيحتفلوا زي الاهلاويه ما احتفلوا بسطلانه ولا مش هيحتفلوا. خليكم معانا ونشوف ردود افعال الناس في الشارع على سطلانه. لا انا زملكاوي. الزملكاويه متضايقين من سطلانه، ايه رايك في الموضوع ده؟ لا ما فيش الكلام ده، الزملكاوي ما بتتضايقش. اذا كان رئيس نادي الزمالك قال في مؤتمر صحفي لو لقيته لعيبه الاهلي بتغني سطلانه اخرجوا وسيبوا الماتش. لا مستحيل ده. طب انت عارف كانت بتقول ايه الاغنيه؟ اكيد طبعا. ايه بقى؟ سطلانه. لا قولها كده باللحن. لا ما اعرفش اقولها باللحن. لا انا زملكاوي ما اقدرش اقولها باللحن كده. ما نقدرش خالص. بس بس عجبتك؟ هي الاغنيه حلوه. والاحتفال؟ لا الاحتفال لا. يا راجل الاحتفال حلو ولا مش حلو؟ لا الاحتفال مش حلو، ادام مش للزمالك يبقى مش حلو. طب لو انتوا فزتوا بالبطوله هتحتفلوا بسطلانه ولا اكيد لا. هتحتفلوا بحاجه ثانيه؟ اكيد مش هنحتفل بسطلانه يعني. هو كان جميل الصراحة، والأغنية اتشهرت جدا وناس كتير عرفوها بمجرد ما شافوا لعيبة الأهلي بيحتفلوا بيها. ممكن أسلوب اللعيبة في الاحتفال بيه كان أسلوب مميز شوية، فده خلى الأغنية تكسب شعبية كبيرة، رغم إن الأغنية كانت موجودة من قبل النهائي بكتير. طبعا كانوا بيقولوا أوه ساتالانا ساتالانا لنا. تفتكر لو لعيبه الزمالك كسبوا ببطوله هيغنوا نفس الاغنيه؟ المفروض يجددوا، بس البطولة عشان تستحق احتفال مميز زي كده لازم تكون بطولة كبيرة طبعا زي أفريقيا.